بسم الله. ايش هاي الطعمات؟ يا إلهي. أولا بنضيف مكعب الزبدة، زيت زيتون، بنضيف البصل، نزل الفقع، أورجاني، بابريكا، فلفل أسود، بودرة الثوم، بنحرك حتى ياخذوا معنا لون، الريحان، الذرة الكرزية، بننزل الباستا، نضيف صوص البندورة. السر بطبختنا اليوم هو المكون العجيب نيوت فات. راح استعمل روتيف الشمينة مع بتريوت وشمينة لابيشول، وراح امزجهن مع بعض، حيعطينا طعمة خرافية. نزل الروتيف، نزل الثاني، نضيف المي، رشة مراق دجاج، رشة ملح حسب الرغبة، نغطي عليهن. بس نصل لهون بنضيف اي نوع جبنة انتو بتفضلوه. هيك طبقنا صار جاهز. نيجي هون نضيف الشرف سلمون، قطعته لمربعات صغيرة، قليته حتى ياخذ قوام قوي، واضيفه على الصحن من فوق. وهيك فينا نبلش بالاكل. بسم الله. ايش هاي الطعمات؟ يا إلهي. يا جماعة بدي أقول لكم سر، اللي بيعرف يطبخ واللي ما بيعرف يطبخ يستخدمها راح تطلع معه طعمة مش طبيعية.